دونك السلام عليكم، معكم رشيد من قناة إيكوزا. اليوم إن شاء الله غادي نكملو على كاركتيرستيك دو توندونس سونترال دو بوزيسيون. دونك دخلنا لي مويان، دونك شفنا لي مويان اريثميتيك، لي مويان هارمونيك. دابا غادي نشوفو المويان كوادراتيك. دونك بالنسبة لي فورميل اللي كاينين في مويان كوادراتيك، دونك كاينين دو فورميل سولون لا سيري ستاتيستيك فاش خدامين. دونك الا كنا خدامين في طابلو بغيت، الفورميل كتكون على هذا الشكل هذا. دونك كنديرو لا سوم ديال اكس اي أس 2، دونك كنديرو الراسين ديال لا سوم ديال اكس اي أس 2 ديفيزي باغ ان. دونك كنديرو جذر ديال لا سوم ديال اكس اي، يعني لي فاريابل اكس اي أس 2 كنرفعوه بأس 2 وكنقسموه على ان افيك ان هي ليفيكتيف توتال. سي كلير. الا كنا خدامين بطابلو سانتيتيك كنديرو الراسين ديال لا سوم ديال ان اي، يعني لي زيفيكتيف، فوا لي زيكس اي أس 2. سي كلير. وكنقسموه على الراسين ديال ان افيك ان هي ليفيكتيف توتال. دونك الا كنا خدامين فواحد لا سيري ستاتيستيك افيك لي فاريابل سون بريزونتي بار دي كلاس، يعني الا كانوا لي فاريابل تعطيو لينا سو فورم دي كلاس، يعني دي زانترفال مجالات. دونك اكس اي ديما كترومبلاسا بار سي اي، افيك سي اي هي لي سونتر دو كلاس. دونك ديجا قلنا بالنسبه لي سونتر دو كلاس، الا كنا غادي نحسبوا لو سونتر دو كلاس ديال ا بي كنديروا ا بلس بي وكنقسموه على جوج. سي كلير. دونك كيما هنا قلنا العلاقه تاع موين كوادراتيك، الا كنا خدامين في طابلو سانتيتيك كنديروا الراسين يعني جذر ديال لا سوم ديال ان اي فوا اكس اي أس 2 وكنقسموه على الراسين ديال ان افيك ان هي ليفيكتيف توتال. دونك نشوفو اكزومبل. دونك هنا ليكزومبل، سيبوزو عندنا هاد لا سيري ستاتيستيك الا كنا كندرسو لو بوا اون كيلوغرام اكس اي. دونك في واحد لا بوبولاسيون ديال لي ستاجير، دونك هنا عندنا 54 ستاجير. سي كلير. دونك هنايا كنشوفو بلي لي زيكس اي تعطاو لينا سو فورم دي كلاس. سي كلير. دونك هنا لي زيكس اي اولا لي فاريابل هنايا على شكل مجالات. دونك حنا الا بغينا نطبقوا هاد العلاقه ديال طابلو سانتيتيك، هاد اكس اي خصنا نعوضوه اولا نغومبلاسيوه بلي سونتر دو كلاس. سي كلير. دونك حنايا غادي نزيدو واحد الخانه ديال لي سي اي، واحد الخانه ديال لي ان اي فوا سي اي أس 2. سي كلير. باش نطبقوا ديك العلاقه، دونك اول حاجه قلنا غادي نحسبوا لي سي اي. دونك لي سي هنايا غادي نديرو 50 بلس 60 غادي نديفيزيوه باغ جوج تعطينا 55، 60 بلس 65 ديفيزيوه باغ جوج تعطينا 62.5 اكسيتيرا حتى نساليو. سي كلير. ابخي غادي نحسبو لي ان اي فوا سي او سي، حيت اصلا حنا الهدف ديالنا هو يكون نحسبو هاد لاصوم هادي ديال ان اي فوا اكس اي أس 2. ابخي غادي نديرو لها الراسين. سي كلير. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نشدو 4 غادي نضربوها في 55 أس 2، 4 مضروبه في السي اي، السي اي هي 55 وغادي نرفعوها بأس 2. 4 مضروبه في 55 أس 2 غادي تعطينا 12100. غادي نشدو 5 غادي نضربوها في 62.5 أس 2 غادي تعطينا 19531.25 اكسيتيرا حتى نساليو. دونك ابخي غادي نجمعو لا سوم ديال هاد لي ان اي فوا سي او اس 2. دونك هاد لا سوم هادي هي لا سوم ديال ان اي اكس اي اس 2. سي كلير. دونك ابخي غادي نطبقوا العلاقه ديالنا عادي. دونك افيك 54 هي ليفيكتيف توتال. دونك كيفاش غادي نديرو؟ دونك حنا كنعرفوا بلي العلاقه هي هادي. دونك لا سوم ديال ان اي اكس اي أس 2 راه حسبناها هي هادي، غير اكس اي عوضناه بالسي اي حيت لي زيكس اي اولا لي فاريابل تعطيو لينا سو فورم دي كلاس. سي كلير. دونك غادي نرفعوا ليها الجذر ونديروا الراسين. ابخي الجذر ديال ان هي جذر ديال 54 حيت ان لنا هي ليفيكتيف توتال. ابخي الا درنا تطبيق عددي غتخرج لينا 76.09. وهنايا خدامين بالبوا يعني الكيلوغرام، دونك غادي نديرو 1 كيلوغرام. سي كلير. دونك ابخي غادي نشوفو لو موين جيومتريك، ديك الساعات غادي نساليو مع لي موين.